السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ الرقي والبساطة. اليوم كنقدم لكم كلاس راقي بمكونات بسيطة وفي متناول الجميع. كنتمنى أنه يعجبكم وتدعموني باللايك، كما أنكم تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم، واللي مازال ما مشتركش يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. نبداو إن شاء الله في المقادير وطريقة التحضير. بسم الله. نبداو في مقادير الكراميل. عندنا كأس عنبة سنيدة، كأس عنبة حليب، ملعقة كبيرة نشا، ملعقة كبيرة زبدة، ونصف ملعقة ملح. في مقلاس أو في كاسرونة غادي ناخدو السنيدة ديالنا، غادي نزيدوها ملعقة ماء وندوها تحرق. ناخدو كأس حليب، غادي نخلطو معاه النشا حتى كيذوبوا لينا. من بعد ما كيذوب لينا السكر ديالنا وكيتحرق كيولي على شكل كراميل، غادي نزيدو الحليب مع النشا وغادي نحركو مزيان حتى كيولي لنا خليط متجانس. هني غادي نزيدو واحد المعلقه ديال الزبده في الاخير اللي تحذفات ليا من الفيديو. بحال هكا كيكون الشكل ديالو كيتماسك هانتوما. واللي الملاحظه المهم اللي خصها تكون هو انه خاصو يبرد مزيان، يعني الا درناه في الصباح ما نوجدو الكلاص ديالنا في الليل، من الاحسن باش يبات لينا داك الكلاص في المجمد. دابا نمشيو للمقادير الاساسيه. ناخدو الكراميل ديالنا زائد نصف لتر حليب بارد مزيان، زائد علبة تاع كريم شانتيي من وزن 100 غرام اللي يكونوا باردين مزيان. وكمنكهات غادي نسمو ب واحد نسكافيه، 3 من هاد البسكوي اللي كيكون ماشي ضروري فقط للقرمجة، واحد المعلقة كبيرة ديال الكاكاو. غادي نمشيو باش نقادو الكلاص ديالنا في البول ديال العجانة اللي كتكون باردة مزيان وكيكون الطراب حتى هو بارد. غادي نكبو الكريم شونتيي اللي كنت دخلتها من قبل حتى هي المجمد، زائد الحليب حتى هو مجمد هانتوما كيف ما كتشوفوا في قطعة الثلج. وغادي نطربو على اعلى سرعة حتى غادي يطلع لينا تطلع لينا الكريمه ديالنا. هانتوما غادي نزيد في السرعه كيف ما كتشوفوا على اعلى سرعه. ممكن نستعملوه في الطراب الكهربائي. ودابا غادي نبداو نزيدو في الكراميل ديالنا ملعقه بملعقه مع التطراب حتى نساليو الكميه اللي عندنا. من بعد التطراب تاع 5 دقائق تقريبا غادي نخليو نقصوا واحد جبانية او زلافة ديال الكريم ديالنا اولا الكلاص ديالنا. كيف ما كتشوفوا باقي جاري. نستمروا في التطراب حتى كيعقد لينا. كيف ما كتشوفوا هو ولا عاقد. غادي نزيدو المقرمشات ديالنا. ممكن اننا نديرو هاد البيمو الى توفر، كما نقدروا نديرو اوريو. ممكن كذلك نديرو اللوز وكركاع يعني فواكه جافة اللي مقطعين. من بعد هاد الكلاص غادي نديروه في قرعة
هانتوما كيف ما كتشوفوا قرعه اللي قسمتها من النصف، يعني خليت داك النصف اللي كيكون مقاد غادي نقسموه عاوتاني بالطول بحال هكا كيف ما كتشوفوا نقسموه، يعني ساهل باش يتقسم لينا. ديك القاعده غادي الا ما تقسماش غادي نديرو ليها الموس يكون سخون، من بعد غادي نقادو في الطبسيل تاع التقديم وغادي نلصقوه بسكوتش اولا باللصاق، نلصقو كذلك القاعده ديالو باش يثبت لينا، ومن الاحسن اننا نغلفوه بالسلوفان. هذا كاقتراح، ممكن انكم ديروا في اي مول بغيتو على اي شكل. هانتوما نكبو الكلاص ديالنا، نقادو في القرعه ونضربو باش يخرج لينا الهواء منه. ونحاول ان نفرغوه من الوسط كيف ما كتشوفوا في الفيديو. هانتوما غادي نقادو داك الجوانب ديالو وندخلوه المجمد باش يتجمد لينا. الكلاص اللي تبقى لينا اللي نقصنا في الاول زدناه معلقه تاع الكاكاو زائد علبه تاع نيسكافي. غادي نرجعوه باش يطرب لينا ويتماسك لينا ويولي هو على شكل كريمه كيف ما كتشوفوا. ها هو ولا كريم عاقد. غنخرجوا الطبقه الاولى اللي درنا من بعد ما تجمدت لينا، وغادي نعمروا داك الوسط ديال الكلاص بالكلاص اللي منسم بنيسكافي وشوكولا. غنقادو الوجه ديالو كيف ما كتشوفوا. من بعد غادي نغلفوه بالسلوفان وندخلوه يتجمد في المجمد مدة 6 سوايع أو ليلة كاملة. مقادير الكاناش عندنا فيها ياغورت بنكهة الكراميل، 12 مربع ديال الشوكولا أبيض، أنا هنا استعملت شوكولاتة كالا، و 3 معالق كاوكاو أو لوز مهرمش. من بعد ما ذوبنا شوكولا في حمام مريم زدناه الياغورت ديالنا وخرجنا الكلاص كيف ما كتشوفوا. غادي نحيدوه من القرع ديالو غير بشويه حتى نحيدوه. هانتوما قطعت ليه الجوانب ديالو من اللصقه. من بعد ما حيدناه حطيناه فوق 2 كيسان. هانتوما خديت داك الكراش ديالي زدتها كاوكاو او اللوز حسب الاختيار حسب الموجود اللي عندنا، ونخويه فوق الكلاص ديالنا وهو ساخن، ما تخافوش منه، ما يذوب ما والو كيف ما كتشوفوا. غنغطيو البلايص اللي عندنا بقاو خاويين، ومن بعد عندي واحد الكريم شانتيي زينت من الفوق على هذا الشكل ومن الجوانب كذلك، وبحال هكا كيكون الكلاص ديالي واجد. نتمنى انكم تجربوه ولا عجبكم
تكتبوا لي في لي كومونتير كيفاش جاكم. خليتكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم، وبسلامة. هانتوما الشكل الاخير ديالو قبل ما نقول لكم بسلامة في الاخير، ها هو.